بيلا حديد مشيت انت وياها المهرجان كان، ومن بعد ما دخلتش معاها على tapis rouge، علاش؟ دخلتش معاها خاطر لبزتني. لبستك؟ انا ما نحبش كل يتكسر، هي اتصلت بحذايا، طلع نهار كعبه. يزي يزي يزي، تعدل التصوير اللي من بعد. التصويره اللي من بعد. قوية، تكسرت محذايا. هذه صورة المنتخب الوطني. يا اخي انت مش كنت تريني مع كاسبار جاك؟ شبيك ما مشيتش معاهم اخر مره؟ كنت تريني، لعبت مع الانجليز قبل، لعبت مع الارجنتين كيف كيف، شط التثبت بالراس من centre، شط القليه وخلقت عليها مركاتها وحدي. هو باش ما يشوتش يشوت. لا، شط بالدين. هو مستعرف يشوت يشوت. جبت لي ضربه جزاء شطها، الكورة والجول والشبكة جابوهم بالتاكسي. وعلاش انت وكاسبر جاك ما مش معناتها ما حبكش تمشي معاه؟ قلبني في 2 مليارات و400. شنو؟ كاسبر جاك هذاك. شبيه كاسبر جاك؟ علاش ما مشيتش مع الجابون؟ لا، ما نلعبش مع الجابون خاطر علاش؟ هم اصحاب جماعة افريقيا، جماعة افريقيا وقت حماوا فيا. ضربوني كل ما جيت المدام نتاعي كاراتيه عملت طولات نهار لحد قمت نهار الاثنين. بسمع، ومش قلت لي انت الكورة نهار الماتش الكورة دخلت فورت لك الفطور؟ هذيك فريق المجد وفريق الحرية. شرشور وزعبور وسينان والكابتن ماجد، تو شرشور باخذ الحمر وحطوه راس حربه يعني. شاف ضربة جزاء تتكسر التلفزة بس عليه فطور. من بعد كيفاش ورجعت لهم الكورة من بعد؟ طلع الكابتن ماجد من وراء التلفزة الثاني قال لي بالله عبد ساتور اعطيني كورة، عندنا كورة واحدة، قلت له ما عادش تعاودها باش عندك. وكيفاش عملت؟ كيفاش رجعت لهم؟ حلت التلفزيون التلفزيون ومديت الكورة بعد سكرت عليها.